السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، كما كتشوفوا معنا واحد الصخرة هنا اللي عليها بعض الإشارات. إشارة كما كتشوفوا عبارة عن جرن عميق فيه 20 سنتيمتر، وكما كتشوفوا هذا الجرن خارج منه واحد السيال. السيال هو هذا اللي كيبان لكم، خارج لواحد المربط، والمربط هو هذا اللي كيشوف أسفل الصخرة. المربط هو هذا كيشوف أسفل الصخرة، وهذا المربط هذا كما كنشوفوا عنده واحد اتجاه لواحد السيال على واحد الصخرة بالجانب ديالو، يعني كتبعد عليه بواحد 30 سنتيمتر. يعني السيال تواصل هنا، بقى غادي لنا حتى خرج لنا في هذه الإشارة. إشارة هي عبارة عن إشارة ثعبان كما كتشوفوه، الطول ديالو كاينه واحد 30 سنتيمتر أو 35 سنتيمتر نتاع الطول. هذا الثعبان كما كتشوفوه عندنا في الرأس ديالو هو هذا الثعبان كاين واحد السيال، يعني واحد الفارق نتاع 15 أو 20 سنتيمتر تقريبا. كاين واحد السيال اللي واخدنا واحد الاتجاه لهذا المكان بالجانب ديال واحد الجرن. السيال هو هذا، كاين واحد الجرن ربما جرن تثبيت وجرن عميق فيه أكثر من 12 سنتيمتر هو هذا. كما قلنا والإشارة الثعبان هي هذه. السيال كما كيوجهنا لهذا المكان، غادي نهبطوا له ونشوفوا شنو كاين فيه في هذا المكان. بسم الله. بسم الله. كنظن انه كيوجهنا لواحد الاشاره، اشاره قويه على واحد الصخره، يعني كتبعد على المكان يعني بواحد 20 متر تقريبا، 20 متر. كاين واحد الاشاره، إشارة هي هذه. كاين بعض الجرون وكاين إشارة، خلينا إشارة ثعبان ليه. كاينة إشارة ثعبان أخرى هنا، يعني والثعابين بجوج، واحد راد راسو الآخر، يعني متجهين كما قلنا. الفرق ديال بيناتهم واحد 20 متر. كما كتشوفوا الثعبان هو هذا، هو هذا الثعبان، يعني هذا الثعبان فيه حتى واحد 30 سنتيمتر تقريبا كما كتشوفوا، وعنده واحد السيال، واحد الفريق من هنا واخد واحد السيال كيشوف لنا يعني لهذا الاتجاه، والسيال كيشوف لنا الوراء. هذا الاتجاه كاين بعض الجرون، كاين واحد جوج الجرون هي هذه. كما كتشوفوا هاد الجرون عندنا واحد هاد الجرن هذا واخد واحد الميلان، وعنده واحد الرشمه، واحد الاتجاه كيشوف هنا كيردنا للمكان الاخر اللي فيه الثعبان. غادي نشوفوا شنو كاين ما بين هاد الاشارات نتاع الثعابين، شنو كاين. يعني هما جابوا جوج كيشوفوا الوسط، واحد كيشوف الاخر، كاين واحد الفارق ديال 20 متر بيناتهم. غادي نشوفوا شنو كاين بيناتهم، واش كاين شي اشاره. نشوفوا واش كاين شي اشاره هنا. ربما كنظن هنا كيشيروا لشي مغاره هنا، مغاره كنيزيه او مدفن. غادي نشوفوا شنو كاين. كما كتشوفوا وجهنا لواحد المغارة مغلقة، يعني مغارة باين اللون ديالها كما كتشوفوا اللون أحمر، لكن الصخور اللون ديالها أبيض. وهذه اللي مبنية بطين الحكمة كما كتشوفوا هي هذه، كما كتشوفوا كتفرتت غير بوحدها. هذا غير طين الحكمة، يعني هذا الباب يعني باب سري مغلوق، وفي الجانب ديالو كما كتشوفوا كاين واحد المربط، مربط ما بين هاد الصخرة، يعني الباب السري اللي سد الباب السري كما قلنا. يعني راه باين واضح الصخور مركبة ومبنية باليد، حتى اللون ديالها بني وطين الحكمة كما كيبان لكم هو هذا. والصخرة الكبيرة اللي سد فم المغارة هي هذه كما كتشوفوا. غنهبطوا نشوفوا كما كتشوفوا هي هذه الصخرة اللي سد فم المغارة، لكن هذاك اللي مبني ليه راه عبارة عن باب سري. كما كتشوفوا المدخل هو هذا، يعني الصخرة راها مشات حتى لهنا، وهذه هي الصخرة الكبيرة اللي سد الفم ديال المغارة أو الباب المغارة هي هذه. كما كتشوفوا هذا راه عبارة عن طين الحكمة، كله هذا طين حكمة وصخور مركبة. كما كتشوفوا هذا مدفن أو مدخل تاع شي مغارة اللي شدوه من البعيد. كما كتشوفوا حتى اللون الصخور يعني واضح، هذا لون يعني أحمر، الصخور يعني الأصلية الحقيقية. اللون ديالها ابيض كما كتشوفوا. هذا يعني الهدف 100% كيتواجد داخل هذه المغارة السريه.